بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، أيها الإخوة الكرام، يقول الله تبارك وتعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. هذه الآية الجامعة الفاذة في القرآن الكريم بين الله تبارك وتعالى فيها حقيقة البر وصفة الإنسان البار، والبار هو القائم بكل أعمال الخير والمتصف بصفات الخيرية والمستحق لسكن جنة الرب تبارك وتعالى، والذي هو صادق في معنى إيمانه تقي لله تبارك وتعالى. أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. وأخبر سبحانه وتعالى أن البر ليس شكلا، ليس بالتوجه إلى جهة معينة فيكون بها الإنسان بارا، أن إذا صلى إلى هذه الجهة فيكون بار، وإذا صلى إلى جهة أخرى لا يكون بارا، فإن الجهات كلها لله تبارك وتعالى. ومن امتثل أمر الله تبارك وتعالى فصلى إلى هذه الجهة كما أمره، وحوله إلى الجهة الثانية فصلى كما أمره، فهذا مطيع لله تبارك وتعالى، ولا ينتفي عنه يعني الخيرية لأنه صلى إلى هذه الجهة أو صلى إلى هذه الجهة، ما دام أنه قد أطاع الرب تبارك وتعالى. وهذا كما ذكرنا في ديت إنما هو رد على اليهود الذين يعني أرادوا أن يهدموا الدين كله بزعمهم أن تحول النبي صلى الله عليه وسلم من بيت المقدس القبلة الأولى إلى الكعبة أن هذه يعني انتفاء، أنها بهذا قد انتفت عنهم يعني الخيرية وانتفى عنهم الدين وجعلوه كنوع من الكفر والردة. فأخبر تبارك وتعالى بأن الجهات كلها لله تبارك وتعالى، ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله. ثم هذا توجيه إلى المسلمين أن يعني الأمر إذا كان أمر من هذه الأمور الشكلية لا ينبغي يعني التدقيق فيه ولا الوقوف عنده، لأن الخيرية الحقيقية هي ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة. هذه أعمال قلبية وأعمال مالية وأعمال بدنية تدل على حقيقة الخير، أن هذه خيرية بالفعل وليس كمجرد توجه الإنسان إلى هذه الجهة أو هذه الجهة. ثم قال تبارك وتعالى: والموفون بعهدهم إذا عاهدوا. وقد بينا في يعني الحلقة الماضية أن العهود التي يجب أن نوفي بها، أولا العهد الذي بيننا وبين الله وهو أعظم هذه العهود، وكل مسلم شهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله فقد عقد عقده مع الله تبارك وتعالى على الإيمان به وعلى طاعته سبحانه وتعالى، فإذا يجب أن يوفي بما عاهد الله تبارك وتعالى عليه. ثم العهود التي تكون بين يعني المسلمين بعضهم مع بعض،
عهود طبعا أعظم هذه العهود ما كان بين المسلمين وبين النبي، فمن عاهد النبي على أمر ما كان عاهده على الهجرة، خلاص عاهده على النصرة كما عاهد الأنصار النبي صلى الله عليه وسلم على أن ينصروه، يجب عليهم أن يوفوا بهذا. أصبح هذا لازما في حقهم، في حق الأنصار، أن ينصروا النبي صلوات الله وسلامه عليه. من عاهدوا النبي على الموت في الحديبية 1400 عاهدوا النبي كلهم عاقدوه وبايعوه على أن يقاتلوا يعني ولا يفروا. إذا دخلوا معركة ما يفروا، يا أما ينتصروا يا أما يستشهدوا. وهؤلاء أهل بيعة الرضوان، وظلوا على هذا العهد ليس في هذه الموقعة وحدها وإنما في كل المواقع. ولذلك لما فر الناس في غزوة هوازن ناداهم النبي صلى الله عليه وسلم، قال للحارث بن عبد المطلب وللعباس: نادي قل يا أصحاب الشجرة. فنادى أصحاب الشجرة فعلى طول انعطفوا إليه، وذلك أنهم عاهدوا النبي تحت الشجرة بأن لا يفروا من قتال قط، فقد عاهدوا النبي على أن يقاتل ولا يفروا. إن الذين يبايعونك قال لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما لم إذ يبايعونك تحت الشجرة رضي الله تبارك وتعالى عنهم لما بايعوا النبي، كانت هذه البيعة على الموت وعلى ألا يفروا. هذا طبعا يعني هذه أشرف العهود. والعهد مع النبي عهد مع الله. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه. ثم بعد ذلك ما يعاقد كل مسلم مسلم عليه في أي أمر من الأمور، سواء كان في أمر من أمور الدين عقد البيعة بين الإمام والرعية، ثم بعد عقود الدين عقود الدنيا. فكل عقد من عقود الدنيا يعقده المسلم مع أخيه المسلم فهو واجب الوفاء، وهذا من العهود التي يجب الوفاء بها. أشرف هذه عقد الزواج، وقد سماه الله ميثاقا غليظا، ولذلك نهى الرجل أن يأخذ شيئا مما آتى امرأته عند طلاقها. قال: وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا تأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. أخذنا النساء الزوجات منكم أيها الأزواج ميثاقا غليظا. ميثاقا غليظا عهدا مؤكدا. بعد ذلك عقود البيع، عقود التجارة، عقود الوكالة، كل اتفاق بين طرفين هذا عقد. ثم عقود المؤمنين مع الكفار كذلك، إذا عاقدوهم فإنهم لا يجوز لهم أن يخونوهم، بل يجب أن يوفوا عهدهم معهم، كما في قول الله تبارك وتعالى: وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. إن الله لا يحب الخائنين من يعاقد ويغدر. والغدر اللي هو نقض العهد هذا شره عظيم وفضيحته كبيرة يوم القيامة، كما قال النبي: لكل غادر لواء تحت استه يوم القيامة تكتب فيه غدرته. هذه غدرة فلان ابن فلان، يقرأها أهل المشهد جميعا. فهذا أمر عظيم. فالوفاء بالعهد من البر، فالبار هو الذي يوفي بعهده إذا عاهد. ما دام عاهد فإنه ملتزم بما عاهد عليه. عاهد الله، عاهد رسوله، عاهد مسلم يعاهد مسلم على أمر من أمور الدين، على أمر من أمور الدنيا. عاهد الكافر في أمر من الأمور، في عقد بينه هدنة صلح، فيجب أن يلتزم بهذا. والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. صفة أخرى من صفات المتقين، من صفات البارين أهل البر، الصبر، حبس النفس على المكروه دون تضجر ودون تألم ودون جزع. البأساء الشدة، والشدة يدخل فيها الفقر، هذا من الشدة.
فيصبرون في وقت البؤس والبأساء، مبالغة في دي، فيصبرون في هذا. والضراء وقت الضر كالمرض ونحوه، إذا أصابهم ضر من مرض أو فقد فيصبرون. وحين البأس، حين الحرب، لأن الحرب بأس شديد، كما في قول الله تبارك وتعالى: وسرابيل تقيكم بأسكم، يعني شدتكم بعضكم على بعض، أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. فالبأس الشدة والغلظة في الحرب. فالذي يصبر في وقت الحرب هذا من مواطن الصبر. فمن مواطن الصبر في البأساء، الصبر في الضراء، الصبر حين البأس. فهذا الصابر القوي المتين الذي تمر عليه هذه الأحداث فيكون صابرا فيها، هذا دليل خيرية، دليل بر. قال جل وعلا: أولئك الذين صدقوا، أولئك الذين يتصفون بهذه الصفات من الإيمان بالله تبارك وتعالى، والإيمان بهذا الغيوب، اليوم الآخر والملائكة والنبيين. وبعد ذلك يكون ممن يعطي المال محبا للإعطاء ومحبا للمال، ولكن يبذله في هذه السبل. ثم هو مقيم للصلاة يؤتي الزكاة. ثم هو من الموفون بعهدهم إذا عاهدوا. ثم هو من الصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. هذا الذي يتصف بهذه الصفات. قال جل وعلا: أولئك الذين صدقوا، في معنى الإيمان، في إيمانهم، فهذا الصادق، ليس الذي قال قولا بلسانه ولم يصدق قلبه وعمله هذا الأمر. وأولئك هم المتقون، أولئك هم أهل التقوى على الحقيقة الذين يتصفون بهذه الصفات. هذه آية عظيمة تبين حقيقة المؤمن البار التقي الصادق في دعواه للإيمان على الحقيقة. وإذا مفهوم هذا أن يعني الأمور التي هي نقدر نقول الأمور الشكلية لا يكون بها الإنسان يعني بارا، وإما هذه أمور، هذه حقائق، القيام بهذه الحقائق هو الذي يكون فعلا من أهل البر. بعد أن بين الله تبارك وتعالى حقيقة يعني البر، شرع الله تبارك وتعالى في بيان مجموعة من الأحكام لعباده المؤمنين. فبدأ ذلك بالقصاص، فقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا نداء من الله تبارك وتعالى لأهل الإيمان، وهذا النداء يعقبه أنه يأمرهم، ينهاهم، يوجههم إلى خير، ينهاهم عن شر. فهنا بين الله تبارك وتعالى هنا بأنه فرض عليهم فريضة، قال: كتب عليكم القصاص في القتلى. كتب، الكتابة تأتي بمعنى الفرض، يعني أنه فرض عليكم هذا. كتب عليكم معاشر المؤمنين القصاص في القتلى. القصاص هو يعني المماثلة في العقوبة، وقيل أنه جاء من القص أو المقص، لأن المقص لابد ما يعني يؤدي عمله إلا إذا كان كل يعني مفصل فيه مساوي للآخر. فالقصاص هو أن يؤخذ من الجاني بقدر جنايته، بقدر الجناية. فأول شيء جاء القصاص هنا في القتلى. فالقصاص في القتلى أن يؤخذ من الجاني بقدر جنايته فيقتل بالقتيل الذي قتله. قال جل وعلا: الحر بالحر، الحر بخلاف العبد، والحر اللي هو غير الرقيق، وهذا يدخل فيه طبعا الذكر والأنثى، يدخل فيه الذكر والأنثى. الحر بالحر، كل ذكر وأنثى حر فهو يقتل به. والعبد بالعبد،
العبد بالعبد أن المساواة بين يعني الرقيق عبد بعبد. والأنثى بالأنثى، الأنثى تقتل بالأنثى، ولا شك أنه كذلك بمفهوم بمنطوق طبعا بمفهوم الأنثى بالأنثى أن الذكر لا يقتل بالذكر، ولكن هذا المفهوم قد غلب عليه المنطوق الأول الحر بالحر، فإن الحر يدخل في الذكر والأنثى. فإذا هنا يعني لا مفهوم للأنثى بالأنثى، فإن الأنثى تقتل بالأنثى. وكذلك إذا قتلها يعني ذكر يقتل بها كذلك، وقد جاءت السنة بذلك. جاءت السنة بأنه يقتل الرجل بالمرأة، إذا قتل رجل امرأة فإنه يقتل به. قال جل وعلا: فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. فمن عفي له من أخيه شيء، أولا الذي يطالب بالدم هم أولياء القتيل، وأولياء القتيل قد يكون أكثر من واحد، قد يكون له أبناء مثلا وإخوة، فهؤلاء إن اجتمعت كلمتهم على قتل القاتل وجب أن يقتص به. أما إن عفوا عنه فلا شك أنه ينتقل من القصاص اللي هو قتل القاتل إلى ما دون ذلك إن أرادوه، وهو الدية. إن عفوا عن الدية فلهم كذلك أن يعفوا عن هذا. أما إن عفى بعضهم وطالب بعضهم بالقصاص خلاص وجب اتباع العفو هنا. فإذا كان للمقتول مجموعة مثلا من الأبناء، هذول أولياء الدم، ثم جاء أحدهم فقال أنا أعفو عن حقي، يعني أعفو عن حقي في أبي، أعفو عن حقي في أبي بالنسبة للقصاص، خلاص وجب على الإخوة الآخرين أن يتبعوا هذا. قال جل وعلا: فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف. فكلهم يعني ينبغي أن يعني يتبعوا هذا، ولا يقتل القاتل إذا عفى عنه بعض أولياء الدم، ولا يشترط أن يعفو عنه كل أولياء الدم. وأداء إليه بإحسان، ينبغي أن يؤدى بعد ذلك، يعني اللي هم إذا ما دام أنه قد عفوا عنه وطالبوا مثلا بالدية ولم يطالبوا بالقصاص، فيجب أن يؤدوا إلى الدية إلى أولياء الدم بإحسان، يعني بدون مطالبة وبدون مماطلة. قال جل وعلا: ذلك تخفيف من ربكم ورحمة. ذلك الإشارة هنا إلى أنه يجوز لأولياء الدم أن يعفوا عن قاتل وليهم ويقبلوا بالدية. فهذا تخفيف من الله تبارك وتعالى، أنه لم يحتم القصاص ويجعل هذا حق له، رضي عفى أولياء الدم أو لم يعفوا، بل إن الله تبارك وتعالى جعل من حق أولياء الدم أن يعفوا، وإذا عفوا عن القصاص يعفى كذلك عن القاتل فلا يقتل. فقال هذا تخفيف، الله يقول: ذلك تخفيف من ربكم ورحمة منه سبحانه وتعالى، أنه لم يجعل قتل القاتل حتم إذا قتل، وأن هذا حق لا يجوز لأحد أن يتنازل عنه، كما في بعض الحدود فإن الله تبارك وتعالى جعلها حتم على يعني هذا حق لله تبارك وتعالى، ولا يجوز ولا يحل للمعتدى عليه ولا لأحد أن يتنازل عن هذا الحق، كالسرقة مثلا. فإن السرقة من سرق من شخص ثم رفع الأمر إلى السلطان، فإذا جاء المسروق منه وقال عفوت عن السارق لا تقطعوه، لا يقبل كلامه، ليس له أن يعفو، لأن هذا أصبح إذا وصل الأمر إلى الحاكم وجب أن يطبق فيه حكم الله تبارك وتعالى، لأن هذا حد من حدود الله لا يجوز لا للحاكم ولا لأحد أن يشفع فيه ولا أن يعني يسقطه، بل يجب تنفيذه، كما قال النبي: أسامة تشفع في حد من حدود الله؟
وذلك في السرقة لما سرقت المرأة المخزومية. فالسرقة من الحدود التي لا يجوز التنازل فيها. وأما القصاص فإن الله تبارك وتعالى جعل من حق أولياء الدم أن يتنازلوا عن حقهم في ذلك. قال الله تبارك وتعالى: ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. فمن اعتدى بعد ذلك يعني بعد ذلك هنا إشارة إلى قبولهم الدية. قالوا قبلنا الدية وقبلوها، ثم بعد ذلك قاموا واعتدوا على القاتل وقتلوه. قال تبارك وتعالى: فله عذاب أليم. قال بعض أهل العلم: له عذاب أليم بالقتل، أن من اعتدى فقتل القاتل بعد أن عفى عنه فلا يقبل منه إلا القتل، يجب أن يقتل. وقال بعض أهل العلم هنا: فله عذاب أليم أي في الآخرة، وإلا فكذلك يعني إذا عفي عنه فيعفى عنه كذلك، شأنه شأن يعني أي نوع من أنواع القتل. ثم قال تبارك وتعالى بعد أن بين هذا، قال: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. آية عظيمة يوجه فيها الله تبارك وتعالى عباده المؤمنين إلى أن قيامهم بالقصاص وهو قتل القاتل والأخذ منه بقدر يعني جنايته، هذا فيه حياة. وحياة لفظ نكرة ويراد به هنا التعظيم، يعني حياة عظيم. ثم بين أن هذا لأولي الألباب، لأهل العقول التي تدرك هذا. ومن معاني يعني معنى أن في حياة أمور كثيرة، منها أن القاتل إذا علم أنه سيقتل ويقتص منه بالقتل أحجم عن قتله، فهذا أول أمر. وإحجام القاتل عن القتل خلاص إنقاذ لنفس القتيل، ثم إنقاذ لنفسه هو من القصاص، فهذه واحدة. ثانيا، رؤية القاتل وهو يقتل ويقتص منه، عندما يرى كثير من الناس هذا الأمر فإنهم ينزجرون ويرتدعون. ومن يفكر منهم القتل يفكر في هذا المصير، يفكر أن مصيره سيكون كمصير هذا القاتل الذي يقتل، فيرتدع كثير لأنهم يتعلمون بهذا وينزجرون. فالحدود زواجر. أمر ثالث، إذا قتل القاتل فإنه تحسم مادة الشر بين يعني المتقاتلين، وذلك أنه خلاص أخذ أولياء الدم حقهم، وقتل قاتل وليهم، وانحسمت الشر، فلا يفكرون في الثأر وأن يأخذوا حقهم بأيديهم. وذلك أنه إذا لم يطبق القصاص وترك الناس بدون هالأمر، فإن كل أولياء الدم لا بد أن يفكروا في قتل قاتل وليهم، قاتل أبيهم أو قاتل أخيهم، فيقتلون. وقد يقتلون يعني قريبا له يعني شخص ليس هو القاتل، ويمكن لم يكن قد رضي بالقتل، ثم يعود هؤلاء فيقتلون من الآخرين، ثم يتسلسل القتل والأخذ بالثأر فتكثر الدماء. فإذا قتل القاتل انحسم الأمر، يصبح نفس واحدة قد قتلت وانحسم الأمر، و يعني حسمت مادة الشر وأوقفنا القتل. كما قيل: القتل أنفى للقتل. كانت العرب تقول دائما: القتل أنفى للقتل، يعني إذا قتلنا القاتل فإن هذا ينفي يعني تعدد القتل بعد ذلك. هذه كلها من معاني القصاص. فالقصاص وهو قتل القاتل يؤدي إلى هذه المنافع العظيمة. وأما ترك القصاص فإنه يؤدي إلى كثرة القتل. فبدل ما يكون إحنا يعني بالقصاص قتلنا نفس واحدة، لو تركنا قتل هذه النفس القاتلة فإنه يمكن أن يقتل عشرات
بسبب قتل نفس واحدة بهذا التسلسل، مع ما في يعني تقرير هذه العقوبة من الزجر ومن تخويف الآخرين ومن تعليمهم، فعند ذلك يصبح المجتمع تندر فيه وقوع هذه الجريمة الكبيرة اللي هو القتل، وهو من أعظم الجرائم ومن أبغضها إلى الله تبارك وتعالى بعد الشرك بالله جل وعلا. فقول الله ولكم في القصاص حياة استبقاء لنفوس كثيرة بقتل نفس واحدة. يا أولي الألباب، يا أهل العقول. اللب، الألباب جمع اللب، واللب هو العقل، وهو يعني داخل هذا الإنسان. لعلكم تتقون، لعلكم بهذا تتقون الله تبارك وتعالى، تخافونه، ومن تقوى الله عز وجل يعني تنفيذ أمره، لأن تنفيذ أمر الله تبارك وتعالى أبعد لكم من عقوبته. أما تضييع أمر الله تبارك وتعالى فهذا موجب لعقوبته جل وعلا، لعلكم تتقون. بعد هذا حكم آخر من الأحكام، قال جل وعلا كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. كتب عليكم بالبناء للمجهول، ولا شك أن الذي يفرض هو الله سبحانه وتعالى، فلا يوجب على عباده إلا هو سبحانه وتعالى. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت. الموت فاعل، يعني يحضر الموت، وحضور الموت هنا ليس هو أن يموت الإنسان، وإنما حضور أسبابه، كأن يكون الإنسان قد حضره سبب أكيد عند الناس أن من جاءه هذا السبب مات بعد ذلك، كمرض معلوم أنه يفضي إلى الموت غالبا، كما يعني السرطان الآن، أو أمر من الطاعون أو غيره، أو من مرض عضال قد عهد الناس أن مثله إذا جاء مثله لا يكاد يعني ينجو الشخص، أو كان الإنسان في مرض الموت، مشهور أن خلاص هذا الإنسان بلغ يعني نهاية عمر وظهرت عليه أمارات وعلامات الموت. إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا، يعني إن ترك خيرا بعد وفاته، وخيرا هنا يعني مالا كثيرا. خير وهو يعني معروف هذا حتى التعبير في لغة الناس العامة، يقول فلان عنده خير، بمعنى أنه عنده مال كثير. إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. يعني كتب عليكم الوصية، كتب الله تبارك وتعالى، فرض عليكم أيها العباد أنه في حال دنو أجل أحدكم وتحققه أو غلبة ظنه أنه قد دنا أجله وعنده مال كثير، عليه أن يوصي بشيء من هذا المال للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. يعني هذه الوصية حال كونها حقا، حقها الله تبارك وتعالى للمتقين، والمتقي كل مؤمن لا بد أن يكون أن يتقي الله تبارك وتعالى. هذه الآية الوصية للوالدين بأن يوصي بأن جزء هذا التركة لأبيه، جزء هذا التركة لأمه، جزء هذا التركة لأقربائه، إخوانه، بني إخوانه، أبنائه. نزلت هذه الآية قبل نزول آيات المواريث التي نزلت في سورة النساء، وستأتي إن شاء الله. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، وأيضا يعني رتب الله تبارك وتعالى فيها نصيب كل وجعل للوالدين نصيب. قال ولأبويه لكل واحد منهم السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد ورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، يعني إلى آخر الآية. وضع الله تبارك وتعالى، أعطى الله لكل أحد من الوالدين وكذلك الأقربين، إخوة وأخوات ومن بعدهم، أعطى الله تبارك وتعالى كل وارث حقه من الميراث.
وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث. لا وصية بعد ذلك لوارث، بل كل وارث فإنه يأخذ حقه من الميراث. هذه الوصية له. وتبقى الوصية بعد ذلك في من ليس بوارث، ممن لا يرث، كأن يكون لهذا الميت يكون له أبناء، عنده أبناء وعنده أبناء، فيوصي لأبناء أبنائه. الأولاد خلاص وارثين، والأولاد الأبناء يحجبون يعني ابن الابن، فيوصي لابن ابنه. أو يكون له أب وله جد، فيعطي جده يوصي له. على كل حال، لهذه الآية مزيد إن شاء الله من التفصيل والشرح في حلقة آتية إن شاء الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.